أهلا بكم مشاهدينا ومتابعينا الكرام في هذه الحلقة. اليوم راح نحكي عن كيفية إطعام فراخ السنكنيور أو الببغاء الشمسي، وبعدها راح نحكي عن ما هو الببغاء السنكنيور. طبعا عنا أكله نفس السلك، يعني هو بريتي بيرد، وكمان عنا في إبرة، في معلقة هي حرارية هذا عشان كنت في ولا معلقة، وعنا هذا يكون فيه الأكل، وهنا مية فاترة. طبعا رح ناخد أول شيء نحط عنا في جوز من ببغاء سنكنيور، نضيف معلقتين تكفي لهم، وبعدها نقوم بأخذ الماء وإضافته إلى الأكل الخاص بهم، ونقوم بتحريكها، ويجب أن تكون لازجة نوعا ما. وبالأخص يعني هذا الطعام يقوم بأكله جميع أنواع الببغاوات، بالأخص الفراخ. نقوم بإضافة الماء، نمسح الماء، نضيفه حتى يصبح نوعا ما لزج، لأنه يمتص الماء بكثرة. طبعا فراخ السنكنيور هذا عمره تقريبا 40 يوم، وهذا عمره 30 يوم. هو وقت الفطام بكون بعد تقريبا يعني 3 أشهر، يعني هو عمره 30 يوم 3 أشهر تقريبا بكون فطام العصفور أو الببغاء سنكنيور. طبعا أنت بتقوم بأكله من ساعة لما يكون فرخ زي هيك أو أصغر لحد لما تحس إنه هو خلص بده يفطم حاله. يعني بتحط له أنت لما يصير عمره 2.5 تقريبا، بتحط عنده جنبيه بزر عباد الشمس لحاله شوي شوي بصير تغذى عليه. وتقريبا هو من شهرين يعني ببلش يفطم حاله. طبعا يكون طعامه بهذه الإبرة، وباليوم 3 مرات بإضافة 10 سنتي كل 8 ساعات حتى يصبح قويا وصحيا. هاي الببغاء السنكنيور. نقوم فتح الفم كذا، من منطقة اليسار نقوم بإدخاله هكذا، نتركه، وبعدها الآخر نقوم بطعامه. هكذا كنا بطعام الببغاء السنكنيور. إلقاء المعتصم بالله أحمد،
إذا أعجبك الفيديو لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة، كما يمكنك تفعيل الجرس بجانب زر الاشتراك كي تكون أول من يتواصل بجديد الفيديوهات. شكرا للمشاهدة.